يقول عز الجيد يا الأشعار بالصحراء والحداد عمله في وضعنا الخارب السحل ويعره في جوها عكرة واليمن عكره ذا العلم يا مارب فدر يا مكبرة والفاجعة كبرى لا على مستوى الأسرة ولا الصاحب يا سنام الوفاء والعرف والشبرة منبع العرف للشيبان والشايب يا جميل العلاوي لا رغت العراء ينقل أحمالها فلدع الواجب له علاقة حميمة زادته قدرة والنقى ما يجي جانبه جانب بحر الأخلاق فيه المد والجزرة واحترامه فرض في رايه الصايب يا فقيد الوطن والقبيلة صبرة يا جملها فلا ثقلت على الغارب. هذا زامن مبارك بن حمود دخنان في مقبلة الراشد المنيف في مقبلة الراشد المنيف.